اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اهله وصحبه اجمعين. ازيكم يا جماعه؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معانا فيديو جديد ويوم جديد وحاجه حلوه جديده، ويلا بينا نخش على الفيديو. وقبل ما نخش على الفيديو منسيش الصلاه على الرسول والا بالذكر لا تطمئن القلوب. وحط اللايك الحلو بتاعك، انا بفكر القوم الاول، ويلا نخش نشوف معانا ايه. معانا نص كيلو كنافه كده مطلعينه من الفريزر متلج. هندعكه وهو متلج كده نفرفته. اهو زي ما انتوا شايفين بيتفرفت بكل سهوله. ما بياخدش وقت عشان هو بيبقى متلج، مش زي ما تكون انت جايباه طازة وتقعدي تشدي فيه. اهو. دلوقتي بقى فرفتها خالص اهوت، يعني نعمتها نفس القوام اللي انتوا شايفينه دوت كده. وهنا بقى كنت مسيحة زبدة بتاع سمنة سمنة بلدي اهوت. الله عليها بطعمه وريحة السمنة البلدي فيها بقى يا جماعة، هتاكلوا كنافة أحلى من بتاع المطاعم 100 مرة، أحلى من بتاع الحلواني. اهو قلب بقى كده بشوية سكر اهمت، حطيت عليها شوية سكر، وهقلبها كلها ببعضها بقى لحد ما تتشرب وتبقى مبللة كلها، وشربت السمنة البلدي كلها زي ما انتوا شايفين اهوت. وادي بقى افركها بعضها في السمنة كده عشان يبقى كلها شربت سمنة زي ما انتوا شايفين كده. معايا بقى هنا هنزل بقى كل اللي طار منها الفرافيت ديت اهيت. ومعانا بقى هنا صينية، ومعانا هنا عينين من اللي هي بتاعت الكب كيك ديت. هنشوف هنعمل فيها ايه. الاول معايا هنا على النار نص كيلو لبن اهو. ونص كيلو لبن دوت كان داخل في مرحلة الغليان، مش هحط سكر بقى. هنا معايا معلقتين نشا على معلقتين كريم شانتيه مقلباهم في بعض بنص كوباية مية. وهقلب اقلب اقلب انزل على اللبن كان داخل في مرحلة الغليان. مش هنحط سكر بقى يا جماعة، وهنكتفي بالكريمة يعني احنا بنعمل القشطة الكدابة دي. آه. انزل واحده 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 كده لحد ما الاقي القوام اللي انا عايزاه. وبعد كده بقى ايه اسيبه يغلي واقوم رايحه منزلاه. اه، هو ده القوام اللي انا عايزاه اهوت. لسه كمان هيتقل تاني. خلاص كده بقى غلي اهوت خلاص. هنزله بقى وتعالوا نروح على الرخامه. هنا بقى جينا على الرخامه التانية اهوت، نحط مغرفه زبده في الارضيه كده ونفرشها. اه، شفتوا يا جماعه الزبده بخيرها القشطه بتاعتها فيها ازاي، المرطه بتاعتها والوش بتاعها كله. انا مش مسيحاها ولا عاملاها سمنه، هي زبده زي ما هي. اه، هحط بقى في الارضيه زي ما انتوا شايفين كده اهوت. هفرد بقى اول طبقه، ده اول طبقه معايا هي اللي هحط عليها القشطه. اكبسي بقى جامد، اكبسي قوي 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 عشان ما تفكش منك، حتى لو جيتي تقلبيها تتقلب معاكي مظبوطه، ما تحسيش ان هي معوجه او اتكسرت، او جيتي تقلبيها ما اتقلبتش. اه، تكي قوي بقى. عايزه بقى تحشيها عادي يا جماعه، هي لازم تتحشى اي حاجه. ممكن تعملي الكريمه دي كاستر، ممكن تعملها مكانها بتاع الله المستعان تحشيها مكسرات. ممكن تحشيها بتاع مانجا، تبقى كنافة بالمانجا، حبة كريمة وحبة مانجا. اه، انا هنزل كده بس كده كفاية. اه، فرضهم في قلب الصينية بقى كده، واسيبها تنشف شوية واجيب الكبات التانية. اه، هحط بقى في الكبات اللي انا هعملها ديت حبة زيت. على هي مش هتملى الكبات كلها يعني، بس هعمل على قد ايه العينين اللي هتاخد كده. اه، في كل عين نقطة زبدة كده عشان لما تيجي تقلبها او تطلعها تلاقيها تتقلب معاكي. بالفرشة بقى وأوزعها حواليها كده عشان ما تلزقش. زي ما انتوا شايفين كده اهوت.
ببدأ بقى ارص في العين كده واضغط، بعمل لها حوافر بايديا كده، حروف يعني. اضغطي بقى على قد ما تقدري منها عشان لما تيجي تطلعيها تطلع معاكي مستوي. حاولي انك تعملي لها طرف كده. انا بعملها كده عشان احط الحشوة في النص. زي ما انتوا شايفين كده. والله العظيم يا جماعة مش بشكر في نفسي، بس بصراحة كانت صينية كنافة عظمة. اهوت. في الاخر بقى هشتغل من دي اكمل في التانية لانها مش هتاخد. لقيت الوش التاني مش هيكفي، فرجعت اشتغلت من دي، غطيت وش التانية برضه لان النص كيلو طلع قليل فعلا ان انا اعمل كبات من دي. وهنا بقى كنت بدأت احط بقى في قوالب في الصينيه بتاع اللي هي العيون بتاع الكب كيك دي. وهبدأ بقى احط حبه مهلبيه على حبه صغيرين كده، وبعدين ارجع اقفلها بقى ايه بحبه من فوق بس. وكل اجمل كب كيك كنافه. دلوقتي بقى بحط معاكم اهو، بس مكتريش، ايوه، عشان ما تسيحش منك او تفك منك. بس كده، بس كده، بس كده، بس كده. اقفل بقى الوش. اضغطي بس ما تضغطيش قوي عشان المهلبيه ما تطلعش منك بره. اه، ايوه كده. كمل بقى كلهم كده لحد ما اخلص الكميه خالص. اه، عايزه اقول لكم ان السمنه البلدي كانت موديها في حته تاسعه خالص، والله العظيم كان طعمها جميل بصراحه بصراحه. اول مره اجرب الكنافه بالسمنه البلدي. بس كده، خلاص كده بقى خلصت الصينيه. اه، نلم بقى كل حاجه على بعضها كده، وبضغط ضغطه كده عشان تطلع متساويه وتبقى زي بعضها. هنا بقى خلاص خلصت اهيت، وديت كمان اهيت، وحطيت عليهم سمنه من على الوش. وكنت الشربات نزلته بقى، هسيبه يتقل، وكنت دخلتها الفرن على درجه حراره 180 على فرن سخن مسبقا، ونشوفها مع بعض. هنا بقى بعد ما طلعت من الفرن اهيت، شفتوا الجمال، شفتوا الطعم، شفتوا اللون، شفتوا الحلاوه. اه، سقى بقى بالشربات التقيل بعد ما برد بقى. اه، وهي سخنه كده. إيه رايكم؟ عظمه على عظمه يا ست. كنافة كنافة يعني مش هزار. امال ايه. ابدا اقطعها بقى. كانت رقيقة ومش تخينة، وكانت بتاع السكر بتاعها مظبوط، وكان طعمها جميل. شفتوا المهلبية بتبوظ ازاي. شوفوا اللون بقى. كانت سخنة مش عارفة امسكها، بس هوريكم اللون. اه، قلت ادورها لكم كده، مش عرفتش اعملها برضه. اه، شفتوا الكب كيك طالع عامل ازاي. ديت الحتة بتاعت الصينية لونها من فوق ومن تحت. ايه رأيكم؟ شفتوا اللون، شفتوا الطعم. والله صينية كنافة بألف هنا وشفا يعني على قلوبنا وعلى قلوب كل اللي شاف وكل اللي داق من. مستوية من جوه، مهياش بيضة من جوه. دي اللون بتاع الصينية هي اللي انا بقطع في ديت، من تحت زي من فوق.
اهو جربوها وهتبقى طعمها تحفة. هنا بقى كان عندنا اوردر فطير اهوت. ايه رأيكم؟ شفتوا الفطير بتاعي يا جماعة؟ عظميته. شفتوا الطراوة اللي جواه؟ اهو شفتوا منفوخ ازاي؟ الله عليا. ايه رأيكم بقى؟ الجمال عدى الكلام. وعندنا شوية بردك فطير بالجبنة الحادقة. كانوا صاحبتها عايزاه بالجبنة القديمة. شفتوا اللون؟ شفتوا اللون من تحت ومن فوق عامل ازاي؟ طري جدا. تقولي جلاش. شوفي بيروح وبيجي معايا ازاي جلاش. ده بقى كان على وشه قشطة، انما اللي يم التاني ده كان على وشه زبدة. ايه رأيكم؟ عظمة وعظمة لله وحده. كده الفيديو بتاعنا يكون خلص. اشوفكم على خير في فيديو جديد. ما تنسونيش بلايك وتعليق حلو منكم. اشوفكم على خير.